الفيلم بيبدأ بأبيجيل وهي بتلعب في الجنينة، وبيجي باباها فوستر وبتسأله احنا تهنا ولا ايه، وبيعلمها فوستر ازاي تعرف الاتجاهات وازاي تقدر تحدد الشمال من الجنوب، ويقول لها ارفعي راسك وبص دايما لفوق هتلاقي الإجابة. بعد كده بيروح على البيت علشان يتعشوا مع مامته، واول ما بيوصل فوستر البيت بيلاقي رئيس المباحث جاريت مستنيه. فوستر بيقول له انا خدمت كل الناس هنا والناس بتحبني، وحتى لو هتقبض عليا فانت ما تقدرش تأذيني او تعمل لي حاجة. بيطلب منه انه يدخل ابيجل علشان ينيمها بس، وبعد كده يشوفوا هيتصرفوا ازاي مع بعض. ساعتها بيدخل فوستر وبيخبي ورق في مكان سري، بيقول لابيجل ما تعرفش حد حاجه، وبياخدها وبيديها سلسله بيقول لها ما تقلقهاش مهما حصل. والسلسله بتعجب ابيجل جدا، وبيستناها باباها لحد ما تنام وبعدها بيطلع عشان يلاقي جاريت بيعتقل فوستر. لما مراته بتقول لهم انتوا واخدينه ليه، بيقولوا لها انه مصاب بمرض معدي وان لازم يتحجز. استغرب ماري مرات فوستر، وعارف منين انه مصاب بمرض معدي مع انه ما كشفش عليه اصلا. بمرور السنين بقى بتكبر ابيجل وبتلاحظ ان عندها قوه خارقه بتظهر لما السلسله ما تبقاش معاها، وبتصحى من النوم وبتلبس السلسله علشان ترجع طبيعيه تاني. بنسمع جاريت وهو بيعلن في الراديو عن انتشار مرض خطير، وان المرض ده مالوش اعراض، وانه بيتم الكشف عنه بجهاز موجود مع المفتشين، واللي هيكتشفوا انه مخبي حد من المرضى عنده هيتهم بالخيانه وهيتعاقب عقوبه جديده. في الوقت ده بتنزل ابيجل وبتلعب مع واحد اسمه هنري، وفجأة بيهجم عليهم جماعة المفتشين، ووظيفتهم يكشفوا على الناس باستخدام الجهاز اللي معاهم، وبعدها بيحددوا اذا كان الشخص اللي كشفوا عليه ده مريض وانتقل له العدوى ولا لا. لما بتلاحظ ابيجل ان المفتشين جم منتشرين في كل حتة، بتطلع فوق السطوح وبتشغل العاب نارية، وده علشان تلهيهم عن الباقي وتخلي المفتشين يروحوا لها هي. وقتها بيظهر وراها مفتش وبيكون عاوز يقبض عليها، لكنها بتضربه على دماغه وبيطلع عمها ريان. ساعتها بتتفاجئ ابيجل ان عمها لسه عايش وما ماتش، بتسيبه وبتمشي وبتطلع تجري. وتاني يوم امها بتقول لها انزلي اشتري طلبات البيت، وبترفض الاول عشان خايفه انهم يقبضوا عليها، بس بعد كده بتوافق وبتنزل. اول ما بتنزل بيشوفها واحد من المفتشين وبيكون عاوز يجري وراها، بيوقفوا ريان وبيقول له سيبها لي وانا هقبض عليها. ولما بيروح وراها ريان علشان يقبض عليها بتستدرجه ابيجل للبيت، واول ما بيدخل بتضربه ماري على دماغه. بتقلق ماري جدا بسبب انها اعتدت على واحد من المفتشين، تفتكر انها كده راحت في داهيه. ابيجل بتحاول تطمنها وبتقول لها ان اللي ضربته ده يبقى عمها ريان، بتقول لها ان طالما ريان عايش يبقى بابا كمان عايش. امها بتقول لها بطلي تحلمي كتير لان ابوكي مات من زمان بسبب المرض الخطير اللي جاله. ساعتها بتعترض ابيجل وبتقول لها ان ريان كمان كان مصاب بالمرض ده، وطالما ريان لسه عايش وما ماتش من المرض يبقى في احتماليه ان ابوها فوستر هو كمان لسه عايش وما ماتش. في الوقت ده بتفتكر ابيجل ذكرياتها مع ابوها لما كان ريان بيكلمه وبيقول له انه قلقان بسبب اللي بيحصل، وانه حاسس انهم هيتقبض عليهم قريب، وان باباها وقتها كان بيصنع جهاز صغير هي ما كانتش عارفه استخدامه. ولما سالته ايه الجهاز ده قال لها بكره تكبري واقول لك. ساعتها بتفوق ابيجل عمها ريان وبتطلب منه يساعدها في انها تلاقي باباها. ريان بيقول لها هوديكي في داهيه لو ما سبتنيش، ان اول ما يطلع هيسلمها المفتشين. ساعتها بتهدده ابيجل بعيلته، بتقول له انها تحط عيلته في خطر لو ما ساعدهاش وقال لها باباها فين. ولما بتبدا المدينه تدخل في حاله من الفوضى بسبب مقاومه ابيجل واكتر من شخص مصاب بالمرض، نزل جاريت بيان جديد للناس بخطوره الموقف، ان اي حد هيخرج عن القواعد هيتعاقب عقوبه جديده ممكن توصل للاعدام. وبتروح ابيجل وبتصمم انها تنقذ باباها، وبتقابل ريان من جديد وبتاخد منه خريطه للمكان اللي فيه معلومات عن الناس اللي تم اعتقالهم بسبب المرض. ولما بتساله ابيجل عن باباها بيقول لها ان ساعه ما اتقبض عليهم انفصلوا عن بعض، وساعتها عرضوا عليه انه يترحل او يشتغل معاهم، هو ساعتها وافق انه يشتغل معاهم علشان ما يحصلوش حاجه. بتتهموا ساعتها ابيجل بالخيانه وبتروح للمكان اللي فيه معلومات عن الناس اللي اترحلت. بيقول لها ريان ان الشخص اللي يعرف مكان ابوها اسمه ايان، لكنها لما بتوصل لاوضه المعلومات السريعه تكتشف ان ايان كمان تم ترحيله. بعدها السلسله اللي في رقبتها بتنقطع وبتظهر عليها قوه خارقه تقع على الارض، وبيجي المفتشين علشان يقبضوا عليها، لكن بيظهر واحد وبينقذها ويدخلها المدينه جديده كلها الوان واختراعات. بتشوف ابيجل الحلم وهي مغمى عليها، تفتكر وهي طفله لما كانت بتسال باباها هو في عالم تاني غير عالمنا ولا لا. وقتها باباها قال لها احكي لك حدوته صغيره، بيقول لها ان كان في مجموعه من الناس الموهوبين ومخترعين، الملك كان بيحاربهم، وانه امر واحد منهم انه يخترع جهاز يدمر كل الموهوبين اللي على الارض، ده لانه كان عاوز كل الناس تبقى شبه بعض، وكنت شايف ان دي المساواه والعدل. بتاع المخترع ده رفض انه يعمل الاله للملك، وبتستغرب ابيجل ان في حد بيقول لا للملك. فباباها بيقول لها احيانا علشان تفضلي انسانه وما تفقديش ادميتك هتضطري تقولي لاي حد حتى لو كان الملك لا. وبتصحى ابيجل من النوم وبتشوف مدينه الموهوبين وبتعجبها جدا لانها بتلاقيها كلها اختراعات والوان واضاءات جميله. بتفرح جدا انها وصلت المكان ده وبتقابل سبنسر اللي بيعرفها على المدينه وبيقول لها انهم مستخبين هنا من المفتشين. لما بتساله ازاي المفتشين مش بيوصلوا لهم، بيقول لها انهم بيستخبوا منهم وبيتنكروا في صوره ناس متسوله، وساعتها المفتشين بيقرفوا منهم. لما بتساله عن مكان الناس اللي اترحلت بيقول لها انه ما يعرفش مكانهم فين، وانه كان معاه جهاز وقع من ايديها وهما بينقذوها. بياخدها يعرفها على ماركوس ونورمان، ودول بيكونوا اتنين من ابرع المبتكرين في المدينه. بتسالهم ابيجل وبتقول لهم هو انا كده تعديت انا كمان. بيقولوا لها ان مفيش حاجه اسمها عدوى وان مفيش مرض منتشر ولا حاجه، وان دي اشاعه الحكومه مطلعاها علشان تقدر تقبض على الناس اللي عندهم مواهب عاليه، انهم بيحاولوا يقبضوا على اي حد بيكتشفوا ان عنده موهبه او قوه خارقه خوفا
من انهم ينشروا الفوضى او يخرجوا عن نظام الحكم. وساعتها بيدخل الزعيم بيل اللي بيتخانق مع بنت اسمها ماريا بسبب انه عاوز يتمرد ويدخل في حرب مع المفتشين. وبتكون ستيلا شايفه انهم بيخسروا ارواح كتيره بسبب الحرب دي، والاحسن انهم يسلموا نفسهم للمفتشين وخلاص. بتسمعهم بيجل وقتها وما بيتخانقوا، وبتشوف بالصدفه صوره باباه وهي متعلقه ومكتوب فيها انه مجرم. بيجي سبنسر وبيطلب من بيل انه يدرب ايبيجل علشان تقدر تستخدم طاقتها وموهبتها وتساعدهم. ساعتها بيل بيكون مخنوق من ايبيجل وبيقول لها انه مش فاضي يدربها وبيعملها وحش، وبيسالها هي جت هنا ليه، بتقول انها تبقى بنت فوستر اللي صورته متعلقه ومكتوب عليها انه مجرم. بيقول لها بيل انه مش فاضي يدور على ابوها، وانه كل اللي بيفكر فيه انه ينقذ الموهوبين ازاي ويقضي على المفتشين. تعاند معاه ايبيجل وبتقول له انها هتدور على باباها لحد ما تلاقيه. بيقول لها خلي بالك لو طلعتي بره مدينه الموهوبين ساعتها هجيبك واسلمك المفتشين بنفسي. بتقول له ايبيجل انها تطلع بره المدينه علشان تجيب جهاز تاني باباها كان سايبه لها. بيحاول بيل انه يمنعها لكنها مش بتسمع كلامه. وقتها بيتتبعها بيل وبيحاول يحميها. فبتيجي ستيلا وبتساله انت مهتم بامرها ليه؟ بيقول لها انه خايف بس انهم يقبضوا عليها وتفتن عليهم، وان وقتها كلهم هيروحوا في داهيه وهيتكشفوا. ساعتها بتدخل ستيلا في نقاش جديد مع بيل وبتقول له انه كفايه تمرد لحد كده، من الاحسن انهم يسلموا نفسهم. وبيبدا يبان انهم مش حابين يكملوا مع بعض، وان كل واحد فيهم له سكه غير التاني. بترجع ايبيجل للبيت في الوقت ده، بتقول لمامتها على اللي حصل وبتقول لها ان مفيش مرض معدي ولا حاجه، اللي بيحصل ده بسبب انها موهوبه وعندها قوه خارقه. وما بتقول لها انها كانت عارفه ده من زمان بس كانت مخبيه عليها علشان ما تقعش في مشاكل، وان ابوها لما كان عايش كان بيحاول يداري موهبتها دي علشان ما يتقبضش عليها وما تترحلش. ولما بتسال مامتها عن كونها هي كمان مميزه ولا لا، بتقول لها انها مش مميزه، وانها هي وابوها بس اللي اتولدوا موهوبين. وبتكون قلقانه عليها وبتقول لها خلي بالك من نفسك. تدخل ايبيجل للاوضه السريه بتاعه ابوها واللي كان فوستر مخبي فيها الجهاز اللي قال لايبيجل انها تستخدمه لما تكبر. وبتاخد ايبيجل الجهاز وبتروح بيه لريان اللي بيحذرها وبيكون خايف عليها، بيقول لها انها ما تنزلش الشارع كتير. بتوري له الورق والجهاز اللي ابوها سابه لها، وبيقول لها ان الجهاز ده جوه حاجه هتقدر تقودها للمكان اللي الناس المترحلين موجودين فيه. بيقول لها على طريقه جديده تدخل بيها للمكان ده من غير ما حد يحس بيها، وبنصحها ان الافضل تسلم نفسها وتستخبى بدل ما حد يقبض عليها. طبعا ايبيجل بترفض وبتصمم على كلامها، وبتاخد المعلومات الجديده اللي عرفتها وبتروح بيها لبيل. بتقول انهم لازم يمشوا من المدينه ويروحوا المكان اللي الناس اترحلت فيه، وبيكون بيل مصمم على الانتقام من المفتشين في العيب بتاعهم. وقتها بتضم ستيلا رايها لايبيجل وبتقول لبيل ان حتى ايبيجل كمان مش موافقه على اللي هو بيعمله. ساعتها بيل بيتعصب جدا وبيقول لها ان ايبيجل مش مهتمه غير انها تنقذ ابوها المجرم اللي صنع الجهاز اللي بيخلي المفتشين يتعرفوا عليهم، وان بسبب ابوها في ناس كتيره اتقبض عليها وناس ماتت، مش ممكن يهتم لامر حد مجرم زي ده، وان مهمته الحقيقيه هي الانتقام من المفتشين ولو مش عاجبها كلامه تاخد بعضها وتمشي. ساعتها ريان بيكلم ايبيجل وبيقول لها انه وصل لمعلومات مهمه جديده. لما بتنزل ايبيجل علشان تقابل ريان بتتفاجئ انه ضحك عليها وكان عامل لها فخ وبيسلمها لرئيس المباحث جاريت، واللي بيعرض عليها انها تنضم لفريقه. بيحاول يغسل دماغها ويقول لها ان ابوها ما كانش حابب فكره وجود الموهوبين، وانه علشان كده كان بيساعدهم انهم يقبضوا عليهم، انه كان نفسه كل الناس يبقوا متساويين في القوه وما يكونش في واحد احسن من حد. لما تمشي ايبيجل ورا احساسها زي ما امها قالت لها بترفض انها تشتغل مع المباحث. وساعتها بتلاقي جاريت بيوصف فوستر بانه خاين ليهم. تعرف ايبيجل ان باباها ما كانش عاوز يقتل الموهوبين ولا حاجه. وقتها جاريت بيأمر ريان انه يقتل ايبيجل بس بيرفض ريان. ساعتها بيقتله، وبعدها بيحاولوا انه يقتل ايبيجل بس بيتدخل بيل وبينقذها في اللحظات الاخيره وبينقلها لمكان امن. اثناء ما بينقلها بيتعرض للهجوم هو كمان وبتنقذه المره دي ايبيجل. لما بيفوق بيل بيلاقي ايبيجل ماسكه ورقه تخصه وبياخدها منها، وبعد كده بيقول لها ان الورقه دي فيها رسمه للجنيات، وان الجنيات كانوا عايشين مع الموهوبين قبل ما يفصلوهم ويخلوهم في عالم تاني مختلف عن العالم بتاعهم. بيقول لها انه لسه مصمم على قراره انه ينزل في يوم الاجازه بتاعه المفتشين ويعمل ثوره وينتقم منهم، وده لان باباه ومامته ماتوا على ايد المفتشين. بتحاول ايبيجل تقنع بيل انه ما يخاطرش، انتقام مش هيفيده بحاجه، لكنه بيصمم على رايه وبينزل فعلا وبيقود ثوره كبيره بيموت فيها ناس من صحابه. بتعرض ساعتها للخيانه من ستيلا اللي بتفاجئ انها بتسلمه للمفتشين. تقول ستيلا انها ما كانتش حابه تعمل كده بس تمرده وعناده كان هيخليهم كلهم يموتوا على الفاضي. وبيكون بيل حزين جدا ان ستيلا خانته وما وقفتش معاه. لما بيوصل خبر اعتقال بيل لباقي المدينه بيقرر باقي المبدعين انهم يستسلموا بعد ما عرفوا القائد بتاعهم خلاص اتهزم. بس بتروح لهم بيجل وبتقول لهم ان لسه في امل انهم ينتصروا. تفتكر كلام ابوها وكلام ريان عن الجهاز اللي معاها، وبتكتشف ان الجهاز ده موجود جواه جنيه من الجنيات. الجنيه دي هتساعدهم انهم يوصلوا للمكان اللي باقي اصحابهم محبوسين فيه، وبكده يقدروا يوصلوا لطريق مشترك ويقدروا ينقذوا اصحابهم في نفس الوقت هي تلحق باباها. وبيوافق الكل انه يروح معاها ما عدا الجد سبنسر، بيقول لها انه هيفضل قاعد في المدينه ياخد باله منها، وبيودعوه كلهم وبيروحوا علشان ينقذوا بيل. المفتشين كانوا هيقتلوه لكن ستيلا بتضحي بنفسها لما بتعرف ان المفتشين هيخلفوا بعدهم ليها بانهم ما يضروش بيل. وبتموت ستيلا وبتنجح ايبيجل في انها تنقذ بيل، وبيمشوا ورا الجنيه اللي بتوصلهم لسفينه فضائيه اللي بيقدر ماركوس انه يعرف يشغلها بفضل ذكائه العالي. وقتها بتقودهم السفينه للمكان اللي الناس محبوسه فيه، بيدوروا على فوستر في كل مكان لكنهم مش بيلاقوه، وبيلاقوا ان كل المبدعين اللي في المكان متوصلين بجهاز عملاق بيسلبهم روحهم وبيفقدهم قدرتهم على الابداع. ساعتها بتفتكر ايبيجل شويه من كلام ابوها، بتعرف ان ابوها مش عايش، وان لما جاري تصمم انه يشتغل معاهم ابوها رفض انه يضر
المبدعين، وعمل زي ما كان بيحكي لها في قصه الملك وقال لجاريت لا، وساعتها قدر يحول نفسه الروح، والروح دي بتقدر تنتقل في ذاكره ايبيجل وبس، وبالطريقه دي ابو ايبيجل يقدر يفضل عايش معاها في دماغها طول الحياه. ساعتها يقدر انه يساعدها في انها تدمر الجهاز اللي بيسلب المبدعين روحهم. بتركز ايبيجل اكتر واكتر وبتطلب من بيل انه يلهي جاريت قبل ما تقدر انها توصل لطريقه تقدر تدمر بيه الجهاز الضخم. ولما بتفكر مع ماركوس ونورمان وبتفتكر كلام ابوها، بتكتشف انها لازم تتعاون مع باقي المبدعين علشان يوصلوا لحل. وكمان بتفتكر باباها لما كان بيشرح لها ان النار بتحتاج لشراره وجاز علشان تولع، ساعتها بتفهم انها محتاجه انهم يدمجوا الاجهزه بتاعتهم سوا علشان يقدروا يوصلوا لاقصى قوه ليهم، وساعتها يقدروا يدمروا الجهاز العملاق ويحرروا باقي المبدعين. بالفعل بيوصل ماركوس ونورمان طريقه يدمروا بيها الجهاز، وبينجح بيل انه ينتقم لباباها ومامته ويقتل جاريت، ويدخل هو وبيجل في قصه حب، وبيعلنوا عن بدايه عصر جديد للمدينه بتاعتهم هيعيش فيه الموهوبين والناس العاديين سوا من غير خلافات ولا حروب. نفهم من الفيلم ان ما ينفعش حد يعيش لوحده، وان احيانا كلنا بنبقى عاوزين نفس الهدف بس افكارنا بتكون مختلفه. لازم نوحد افكارنا ونساعد بعض علشان نحقق اهدافنا ونقدر نعيش في حب وسلام. كده يخلص فيلمنا النهارده. لو عجبك ما تنساش دعمنا باللايك والشير للفيديو، وما تنساش اشتراك في القناه وتفعيل الجرس علشان يوصلك اشعار بكل جديد بنعمله.